يلعبها علي الحاج، عم يتقدم، لا علي الحاج هو يلي بينفذها. الكرة الرأسية مقطوعة توصل لقدوح يلي بسدوح، عم يبلش المشوار التهديفي لفريق العهد بموسم 2020 2021 من لاعبي البرج. هون الفعور، انما ارتدت الكرة بعد ما في حدا حاضر للتبديل، بس اللاعبين عم بيأدوا التحمية. كرة أمامية، مش معقول، محمد حمود جول، محمد حمود عم يطلع على الكرة، وينه؟ تعادل 2-2 بهالمباراة المليئة كلها شهدت تسجيل أهداف ولا مباراة انتهت بالتعادل السلبي. تبديل أول عم بيتحضر بصفوف فريق مع هدف جول، جول شربل، ملتهيين ملتهيين لنشوف الهدف الثالث لفريق البرج. لا عم تعمل هاتريك اليوم، عم تعمل هاتريك. الله الله يا قدوح، 10 على 10 بهالمباراة، تسديد.